Alors, pour calculer 2x plus 3 le tout au carré, شنو كنديرو؟ اول حاجه كناخدو واحد الدقيقه كنشوفو هاد l'expression اللي عطاونا كي داير. Alors عندنا 2x plus 3 le tout au carré، هادي لاش كتشبه؟ الا تفكرنا غير شي شويه غادي نتفكروا بلي انها كتشبه l'identité remarquable numéro 1 اللي هي a plus b le tout au carré، اللي هي a au carré plus 2ab plus b au carré. كنكتبوها هنايا. من بعد شنو كنديرو؟ كنجيو كنديرو a شحال كتساوي؟ عندنا هنايا a هي 2x، بحال كنديرو التطابق ديال هاد l'expression هذا مع هذا. مزيان، عندنا a هي 2x، كنكتبو هنا 2x. من بعد كنكتبو b شحال كتساوي؟ قلنا b هي 3. مزيان، كنكتبو هنايا 3. دابا منين عرفنا اشحال كتساوي و b شحال كتساوي، كنمشيو نحاولو نحسبو هاد l'expression هذا. مزيان، اول حاجه غادي نحسبو هاد le terme هذا a au carré. a au carré شحال هي؟ قلنا بعدا a شحال كتساوي؟ a كتساوي 2x. Alors a au carré هي 2x fois 2x. مزيان، دابا ملي تتكون عندنا 2x fois 2x شنو كنديرو؟ كنضربو الاعداد مع بعضياتهم اللي هي 2 fois 2، 2 fois 2 c'est 4. مزيان، كنكتبو 4. من بعد كنديرو x fois x، x fois x هي x carré، ما تنساوش au carré الا نسيتوها zéro. مزيان، من بعد شنو كنديرو؟ كنمشيو دابا تاني كنحسبو 2ab، هادي تنحطوها هنايا. 2ab كتساوي شنو قلنا؟ قلنا تنكتبو اول حاجه جوج في a، شنو هي a؟ هي 2x، كنكتبو 2x هنايا. مزيان، fois b، b قلنا هي 3، تنكتبو هنايا 3. من بعد كنحسبو عندنا جوج في جوج x في 3. اول حاجه كنضربو الاعداد مع بعضياتهم، عندنا هنا جوج في جوج، جوج في جوج هي 4، ياك؟ مزيان، 4 في 3، 4 في 3 هي 12، كنكتبو 12. مزيان، بقات لينا واحد ال x، هاد x ما تنساوهاش الا نسيناها غلط، x تنكتبو 12 ال x. مزيان، دابا شنو بقى لينا؟ بقات لينا b au carré، b au carré، b au carré شحال هي؟ شحال قلنا بعدا b شحال كتساوي؟ b au carré هي 3 fois 3، 3 علاش؟ حيتاش b كتساوي 3، كتساوي يعني 3 في 3 كتساوي 9. مزيان، صافي كنجيو كنحطو هاد l'expression اللي عطاونا هنايا. وكنبداو نخدموه بشويه بشويه، ماشي كنخدموه بشويه بشويه، كنحطو داكشي اللي لقينا. هادي احسن طريقه باش ما نتلفوش. عندنا a au carré، شحال لقينا في a au carré؟ لقينا فيها 4 x. مزيان، ها هو l'expression تنكتبو هنايا 4 x carré. Plus تنديرو plus 2ab، 2ab هي 12 x، تنكتبو هنا 12 x plus b carré، b carré شحال هي؟ هي 9. مزيان، وهنا تنكونوا حسبنا 2x plus 3 le tout au carré. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like. And subscribe.